أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامج قعدة جدعان. طبعا زي ما انتم عارفين إن جدعنتنا ملهاش حدود، بالذات في برنامجنا ده. وقبل ما نتكلم عن أي حاجة خلوني في البداية أرحب بزميلتي شيماء. ازيك يا شيماء؟ صباح ازيك يا الخير. كريم؟ صباح الخير. طبعا احنا النهاردة جايين نتكلم بقى في موضوع كده. هو مش موضوع واحد بصراحة، هو متفرع وداخل في أكتر من قصة وحدوتة. الموضوع اللي احنا جايين نتكلم فيه النهاردة بيتعلق برضو بالبدايات، لأنه وبيتعلق برضو بقصة أو بحتة شوية التفاؤل، وبيتعلق بكلمة الطاقة. احنا ما بنتكلمش عن مصطلح الطاقة بأنه الطاقة اللي الكل عارفها اللي هي البترول أو مشتقاتها أو غيره. الطاقة اللي احنا بنتكلم عنها هي الثروة اللي احنا بنمتلكها بداخلنا فعلا. يعني بشكل تاني كل بني آدم فينا أو كل شخص فينا عنده طاقة. الطاقة دي في ناس كتيرة جدا أو علم الطاقة اختلفوا عليها. في اللي بيقول لك دي حاجة مش موجودة، وفي اللي بيقول لك لا دي ليها أساس وموجودة فعلا، وفي اللي بيقول لك أنا جربت أتبع خطوات معينة حصلت معايا، وفي واحد تاني بيقول لك ده يا عم أي كلام. إيه بقى الحكاية يا شيماء؟ الطاقة عامة برغم ان الناس حرمتها، لكن انا شايفة ان هي ذكرت مثلا في الدين بدليل تفاءلوا بالخير تجدوه. وان دايما لما بنتفائل بيحصل حاجات كويسة، بنتشائم بيحصل حاجات مش حلوة. فزي ما ديننا يعني قال كده، في ناس بقى اخدت موضوع الطاقة ده ودرسته وحطت ليه قواعد معينة. الناس بتنقسم انواع حسب علم الطاقة، اشخاص داعمة واشخاص يعني سامة وبتكون مصاصة للطاقة. الاشخاص الداعمة اللي هي عمال النور اللي بيساعدوا الناس، اللي بيكونوا يعني داعمين للناس دايما. دولت احنا بنقابلهم كتير في حياتنا، ولكن معاملتنا معاهم بتبقى قلقانين منها. يعني هو الشخص ده بيساعدني ليه؟ هو الشخص ده بيبتسم في وشي ليه؟ يا ترى عايز مني حاجة؟ يا ترى وراه حاجة؟ وصلنا لمرحلة ان اللي بيبتسم واللي بيساعد الناس بقى شخص غريب. بقى في إن اه بالظبط. في حين ان انت ممكن تقعد مع شخص تاني يذكر لك الحاجات والجوانب السيئة بس في حياته، يقول لك عشان ما تحسدش، ويقعد بقى يستنزف طاقتك. يعني يفضل يقول لك ده انا مثلا كنت جاي النهارده الطريق، ودايما الطريق في كل الايام وحش. كان ممكن يقول مثلا انا اتاخرت شويه بس ان شاء الله اللي جاي هيبقى احسن. فاهمني؟ طريقه الكلام بتفرق وبتدي اللي قدامك يا اما امل، يا اما بتسحب منه طاقته وبتخليه متضايق مش عاوز يسمعك. في اشخاص بعد ما بتقعد معاها بتحس ان انت ممكن تعمل حاجات كتيره وجديده، لكن اشخاص تانية لما بتقعد معاها بتحس ان انت مستنزف مش قادر تعمل حاجه تانية، خلاص بيبقى يومك قفل. فاهمني؟ يعني بشكل واضح وصريح في كمية كبيرة جدا دايما من التساؤلات احنا لازم بنطرحها. اشمعنى ده هيعمل كذا؟ هو ليه بيبتسم كده؟ حتى الضحكة بقت جاية من وراها ردة فعل او قصة. وعلى فكرة ده احيانا بيبقى حقيقي، لانه طبعا الممثلين بقوا كتير، مش الممثلين اللي في عالم الفن، الممثلين اللي بيصطنعوا شخصيات واشكال وبيتلونوا باكتر من لون. لانه طبعا بقى في